طالع على القصر الجمهوري ونازل منه. ما مبين حدا مستعجل على التأليف. قطع تقريباً 3 أشهر على تكليف سعد الحريري بتشكيل حكومة جديدة، ومع أننا معودين على أطول بلبنان، المدة كتير طويلة لبلد واقع بقلب الانهيار وما عنده سياسات ليواجه الأزمة. أسباب تأخير الحكومة كتيرة، بس فينا نقسمها ل3 صراعات رئيسية: الصراع بين الرئيسين، الصراع على النظام، والصراع على المنطقة. أولاً الصراع بين الرئيسين. من الأول عون معارض تكليف الحريري بتشكيل الحكومة، وكتلة التيار الوطني الحر ما صوتت له لعدة حجج. بما أنه هو غير اختصاصي بل سياسي بامتياز، يا لأنه الحريري منه اختصاصي، لا نأتمن سعد الحريري لوحده على الإصلاح في لبنان، يا لأنه ما في الحريري ينقذ اقتصاد هو مسؤول عن سياساته، وأهم بركة شرط عون بعد استقالة حكومة الحريري بال2019، يا بيرجع الحريري وجبران على الحكومة سوا يا ما حدا منهم بيرجع. بالنهاية رضخ عون للتكليف لأنه حليفه حزب الله خذله، ولأنه الدستور بيلزمه بنتيجة الاستشارات النيابية، وأكترية النواب سموا الحريري. بس اشتعلت المشاكل على التأليف مثل العادة. أولاً توزيع الحقائب، خايفين من بعض. بعد ما فهم الثنائي الشيعي الكل أنه ما رح يتخلى عن وزارة المال، صار الخلاف الأساسي بين عون والحريري على العدل والداخلية، لأنه كل واحد منهم مفكر أنه التاني رح يستخدم هالوزارات ضده. 2. عدد الوزراء. هي معركة سيطرة على الحكومة، حتى لو هالخلاف على العدد بالظاهر له علاقة بإنتاجية الوزراء. الحريري مصر على حكومة 18 وزير، وعون بده على القليلة حكومة 20. بحسابات الحصص بين الطوائف وقت بتتألف الحكومة من 20، بتزيد حصة الدروز وزير من فريق طلال إرسلان، وبتزيد حصة الكاثوليك وزير من حصة عون، وبتعطي فريق الرئيس الثلث المعطل بالحكومة. 3. المعايير الموحدة. هو شعار من التيار الوطني الحر بيتهم فيه الحريري انه سامح للأحزاب والطوائف التانية تسمي هي وزرائه، بس مش سامح لهم بهالشي لألهم. والمطالبة هي انه تجي كل التسميات من الأحزاب والحريري بيوافق عليها. ثانياً في الصراع على النظام. أولاً الصلاحيات. الصراعات بين عون والحريري مرتبطة بالصلاحيات داخل النظام اللبناني، وبهالحالة صلاحيات التشكيل بين رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة المكلف. بحسب الدستور بيعرض الرئيس المكلف التشكيلة الحكومية على رئيس الجمهورية يلي فيه يوقعها أو يرفضها، بس برأي عون رئيس الجمهورية هو الشريك بتأليف الحكومة. عن جد مصدقين أنه الدستور حاطط رئيس الجمهورية باش كاتب بس ليصدر المرسوم ومش ليوافق عليه؟ وإذا هالشي ما كان عم بيصير بالماضي، هو لأنه كان في تهميش للمسيحيين. 2. النظام. كتار رأيهم أنه الانهيار يلي صاب البلد ما كان انهيار النظام الاقتصادي بس، إنما هو انهيار للنظام السياسي بلبنان كمان، وأنه كل طرف عم يتحضر لطاولة مفاوضات لإعادة توزيع السلطة: فيدرالية، دولة مدنية، إلغاء الطائفية السياسية، لا مركزية موسعة، مؤتمر تأسيسي، كلها مصطلحات بتصب الاتجاه نفسه. 3. العهد. الحكومة اللي جاية هي حكومة اتخاذ قرارات أساسية: رفع الدعم، سعر الصرف، تلبية شروط صندوق النقد الدولي، ومصير العهد والبلد واقف على هالقرارات. ولأنه فيها تكون هالحكومة آخر حكومة للعهد، عم بيحاول ميشيل عون ينقذ عهده بحكومة تقدر تلاقي مخرج من الأزمة الاقتصادية ويأمن مرحلة ما بعد العهد لمصلحة صهره جبران باسيل. في حال صار شيء لميشيل عون تكون هناك حكومة فيها ثلث معطل فيها جبران باسيل، خصوصا أنه هيدي الحكومة ممكن تشرف على انتخابات نيابية ورئاسية، ويمكن كمان تضطر تحكم البلد بظل فراغ رئاسي مقبل. أخيراً الصراع على المنطقة. بينكر حزب الله أي علاقة للمفاوضات الأمريكية الإيرانية بموضوع الحكومة. هذا الأمر ليس واردا، ما في مفاوضات أمريكية إيرانية. بس خصومه بيأكدوا أنه الحزب قادر يتدخل ساعة اللي بده لتتشكل الحكومة بسرعة، وأنه ما أجا بعد هالوقت، لأنه الحزب ناطر جو بايدن يتسلم الرئاسة وتبين الاستراتيجية اللي رح يتبعها مع إيران. بالوقت نفسه عم بيزيد الضغط الأمريكي على حزب الله وحلفائه، عم ينفرض عقوبات عليهم وموضوع فيتو على مشاركة الحزب بتسمية أي وزراء بالحكومة. ومن تاني ميلة الحريري مستفيد كمان من النطرة، لأنه إذا شكل حكومة مع حزب الله فيها توقع العقوبات عليه، وفعلياً اليوم ما بيقدر يشكل حكومة بلا حزب الله. إذا لبنان مش أول بلد بيسيبه الانهيار، هو أكيد أول بلد بيقرر ما يواجه الانهيار بأي خطة أو أي حكومة. واللي سكتوا عن نيترات الأمونيوم 6 سنين مش رح يتنازلوا عن عرشهم ليستعجلوا بتأليف حكومة.